السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اليوم 26 شهر 6 2025، جوان، السخونية ديال بصح، الحرارة اليوم 27 درجة. هذا هو سابع فيديو كنديروه في القناة motivation. واخا مريض، البارح تبدل الجو، بديت كنعطس بحال داك الريح وتاني جا، ما نعسش، كنتقلب، كنبقى نفكر. والسبب ديالي الخوت بعد سميتو بديت تنفكر شحال من حاجه. المهم نسيت ما ذكرت الناس اللي يشاهدوا، واخا جوج مشاهدات، باقي واحد المشترك اللي ديما عندي وفي، وشكرا اخويا سيمو العالمي والتعليقات ديالك، شكرا لك. اي واحد دخل عندي نبقى نشكرو، هذوك اللي ما شكرش، المهم الاولين كنشكرهم، هو اللي بقاو معنا في القناة. هذه هي، ما تنسوش ديما تتفاعلوا معنا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. وهاد الفيديوهات راه ما كنمونطيهمش، كنلوحهم direct لحقاش عفوي spontané. المهم كنوعدكم كما العادة ديما ان شاء الله غادي ندير الفلوس في هاد القناة هادي ونطلع في راسي ونطلع في العائلة ونطلع في الناس كما كنوعدكم ديما. الموضوع هو سميتو ما تبقاوش تفكروا. بحال دابا انايا البارح بديت كنفكر، منعش، وكنفكر في شي وعود. ما تبقاوش تفكروا في الوعود الكاذبة، ما تعولوا على حتى شي واحد، عولوا على الله سبحانه وتعالى، وعولوا على زعما الى وعدكم شي واحد ولا شي، المهم الناس وعدوكم بانه غادي يعطيوكم شي حاجة ولا يديروا شي حاجة ولا يجيو ولا على قبلكم، ما تعولوا على حتى شي واحد، عولوا على راسكم وما تسوقوش لبنادم، حيت بنادم في هذا الوقت غا كذاب ونصاب ومحتال. ما كاينين ولاد الناس وكاينين بنات الناس، غير هو الاغلبية خسروا السمعة ديال الانسان في هذا العصر هذا. كيوعدوا بنادم بشي حاجة وفي الاخر ما كيديروهاش. يعني ما خاصكمش تسوقوا، ما تعولوش على بنادم، فهمتوا؟ داكشي اللي شطني البارح وكنبقى نفكر هادي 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 وما كيجينيش النعاس شحال من مرة، فهمتوا؟ ما تبقاوش تفكروا في شي واحد ولا شي وحده قالت لكم، قال لكم ولا قال لكم غادي ننفذ لكم دوك الاوامر اللي بغيتو. المهم هذه رسالة للناس اللي كيبقاو يوعدوا الناس وما كيجيوش ولا ما كيديروش، ما كينفذوش داكشي اللي بغاو. شحال من واحد ولا شحال من وحده، المهم داروها بيا وماشي مشكل وغادي، غير هما كيخلو فيا شي ضرر ولا في الواتساب ولا شي واحد ما كيجاوبكمش. ما تبقاوش تسوقوا لبنادم، لحقاش الا ما كيبادلكش بنادم المشاعر ديالك مع الاخر غير بلوكيوه، هذاك غادي تهناو منه، لحقاش ما غاديش تفاهموا في شي حاجة. اللي كيجاوبك في الحين وكيعطيك الاهتمام غير جاوبوه. هذا تيدخل في ديك الرسالة اللي قلت لكم الاولى، الوعود الكاذبة. بحال هكذا دابا بنادم كيتصل بك وكيصيفط لك message وكيبقى مده وما كيبقاش يجاوبك عليه، حتى هو هذاك غنحيوه، لحقاش ما غاديش تفاهموا وكيمرضك جسديا، وكيبغوا يمرضوا بنادم بحال هكذاك، كيخلوه يعني اتساع. بحال هادوك غا بلوكيهم ولا نحيوهم. والموضوع هو الوعود الكاذبة، يعني الناس اللي كيوعدوكم ما تعولوش على بنادم، عولوا على الله وعولوا على داكشي اللي درتو. بحال دابا شي دريه عولات على شي واحد يجي من شي دولة اجنبية ولا غير هنا في المغرب، وعدها قال لها غادي نكمل الخدمة ديالي، غادي نمشيو، غادي نشري لك هادي هادي ما هادي ما هادي. يعني. وفي الاخر هي كتبقى تسنى فيه، واخا الدريات ما عندهم مشكل، ماشي مشكل كيتسناو، واخا ما كاين والو كيتسناو، ماشي بحال الراجل. الراجل الا كيتسنى يعني خاص يكون داكشي، ماشي ما يكونش، ماشي بحال العيالات عادي عندهم، هما الدنيا هانيه عندهم، ماشي مشكل. واخا قولوا لي هاد الجواب هذا ديال واش بصح عندكم هاد الشيء ولا غا كنكذب. المهم راه والله راه عينيا باقية نعاس ما شيفوش، ونعست واحد شوية غير هو. المهم اش نعاود، اش نقول لكم، ولا شي وحده كتراسل مع شي واحد في برا ووعدها، بلا ما نذكر الدول ولا شي حاجة لا يتقلق بنادم ولا شي حاجة، حيت كنحترم بنادم وكيحترمني، فهمتوا. شي دولة وقال لها انا في الدولة الفلانية ولا باس عليا وخدام في خدمة كنشد الملاين وهادي، وعندي ديور في المغرب وهادي، غادي نجي غادي نفرحك، غنشري ليك دار، كلشي غنكتبو ليك، طوموبيل، فيلا، التخربيق كامل وغادي نكتبو ليك. وفي الاخر كيجي كيبدل وجهه، كيمشي لشي بلاصة اخرى ولا شي بنت اخرى، كيمشي يدوز معاها الايام، وهذيك كتسطى ولا كيوقع ليها شي حاجة وكتبقى تفكر فيه. يعني نساو ليا البشرية، صعيب بنادم. ايوا راه هادشي كيشكل خطورة على الانسان. كاين بعض الناس ما كيتسوقوش عادي جدا، جات ما جاتش، هو جات زعما ديك الحاجة اللي بغيتها هو هذاك، ما جاتش ماشي مشكل. وكاين اللي الانسان اللي بقى متشبت في داك الموضوع، زعما راه غادي بحال قلتي طماع. بحال دابا انايا طمعت في شي حاجة، اعوذ بالله ما قلت انا، راه بنادم كيغلط وضروري ما يصلح الاغلاط ديالو. سميتو طمعت في شي حاجة، المهم جياني في الطريق وقلت يعني خصني نعول عليها هادي باش نحسن الاوضاع ديالي، يا ربي تجي هادي. وفي الاخر كيوقع مشكل، يعني ما كتحصلش على ديك الحاجة، يعني ما سميتهم كتمرض جسديا وكتمرض، يعني ما تعولوا حتى شي حاجة، عولوا على داكشي اللي عندكم وحمدوا الله وشكروه. والطمع طاعون كما كيقولوا، الطمع بنادم ما يكونش طماع. اغلبية ديال النساء كيكونوا طماعين، ويل ويل لكم، هادشي ما خدامش. طماعي غادي يجيب لك هادي، غادي يديك شي دولة مسطيه، نيوزيلندا ولا ما عرفت امريكان وما عرفت كاع اش بغات هي، وتفتخر في السطوريات وهادي وهادي. في الاخر كتلاقي شي واحد وداك الطمع وداك الشيء من بعد راه كيخرج في بنادم، ولا ما كيخرجش فيك نتيا، كيخرج في ولادك ولا بناتك. شحال من حاجة. خلو هاد المواضيع حتى لفرصه اخرى ان شاء الله ونعاود لكم. راه ما تنساوش تدعمونا، راه باقي مجرتلين. راه شنو هي مجرتل؟ باقي عندي الفيلا ديال بصح عندي القزدير والبيت، وان شاء الله بغيت نحسن الاوضاع ديالي وغادي ندير لاباس. وهاد البيت غنشري ان شاء الله دار. هادي دابا انا ساكنها مع الوالدين بلا كتب بلا نفاق، دار الوالدين هادي. يعني انا بغيت نشري شي دار ان شاء الله نتمكن فيها بوحدي، انا ما مرتاحش هنايا. وطلعوا في راسكم وكثرت عليكم، واني حس خصني نكثر عليكم لحقاش الفيديو راه طويل ديما بحال هكذا. الا طلعت القناة راه غادي ندير لكم اللايف ونبقى نجمع معاكم. يلا غا ما تنساوش الاشتراكات والالاعيب. ال ring light اليوم كاع ما شاعله. يلا طلعوا في راسكم. تحياتي لكم الخوت، اخوات، اخوان، الاخوات.